يعني أعرف كيف أن أنا مؤمن؟ إنما المؤمنون سؤال صعب الذين لا قرآن مليء. عايز أعرف إن أنا مؤمن إزاي. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا. لشهادة مين؟ الله. بس هؤلاء هم المؤمنون حقا، هؤلاء هم المؤمنون حقا. اللهم اجعلنا منهم يا رب. اللهم آمين يا رب.